Donc toujours les effets de commerce, le chèque. Donc petite définition de chèque, les définitions juridiques. Donc le chèque est un écrit par lequel le client d'une banque donne l'ordre à celle-ci de payer une certaine somme à son profit. Mais la définition standard, on peut dire que le chèque c'est un moyen de paiement à vue, c'est-à-dire fiche la date par rapport à la lettre de change, c'est un moyen de paiement à échéance, d'accord. في الحالة هذه les intervenants ديال le chèque, on a trois intervenants, on a le tireur, le tiré et le bénéficiaire. Le tireur c'est la personne titulaire de compte et le tiré c'est la banque, le bénéficiaire c'est le porteur de chèque. Donc le tireur هو اللي عنده le chèque, donc مول chèque اللي عنده le carnet de chèque. Le tiré هي la banque اللي خاصها تخلص هذاك le chèque. Le bénéficiaire هو هذاك le porteur, donc si اللي غادي يشد le chèque من عند le tireur باش يمشي يتخلص فيه عند لا بانك. بيان سور اي واحد باش يكون عنده ان كارني شيك خاص يكون عنده ان كونت. دونك ان كونت باش نفتحوه خاص نكونوا ديجا دزنا عند لا بانك درنا لا دوموند ديالنا وخدينا دي زانفورماسيون على ليتا سيفيل لادريس لا بروفيسيون. هنا لا بانك تطلب لينا واحد لا سبيسيمين دو سيناتور. دونك هاد لو سبيسيمين دو سيناتور تنديرو فيه لا سيناتور ديالنا سور لا باز ديال لا سيناتور. لا بانك تتولي اكزيكوتي donc les chèques sur la base de la signature, c'est-à-dire quand la signature dit non conforme le chèque par rapport avec la signature الاولى اللي حطيتيها. donc في le cas la banque تترفض انها تخلص داك le chèque ديالك. donc la forme standard ديال le chèque هي هذه. خدينا اليوم ليكزامبل ديال لا بنك سو بنك, مي غادي نشوفوا من بعد الديتاي ديال كل بارتي في هذا لو شيك كيفاش يعمر وشكون هما الحوايج اللي تيكونوا هذا لو شيك هذا, داكوغ. دونك لو شيك جينيرالمون اش فيه لو نوم ديال لو شيك خاص تكون فيه السميه مكتوبه فيها شيك. الموندا بيغ سامبل دونك ا لوردر دو ولا بالعربيه لي امري يعني شكون غيتخلص فيه. اي لو نوم دو تيغي بيان سور السميه ديال السيد مول الحساب مع النيميرو دو كونت ديالو ولا سيناتور حتى هي تتكون مع لا دات دو كرياسيون. غنردوا البال لشي حوايج دي بتي غومارك سون دي غومارك اللي غادي نردوا لهم البال هما ان لو شيك سون جينيرالمون ايتابلي سون دو فورمول بري امبريمي, c'est-à-dire que chaque banque عندها واحد لي فورمولير ديالها حسب كل بنك. ما يمكنش اي واحد ينوض يقاد شي كارني تشيك ديالو ولا يعمر شي ورقه ويقول لك راه هذا الشيك. لا, خاص يكون فالابل مع الفورمولير اللي عطاتك لا بنك. سينو دون سو كالا هاد لو شيك تعتبر نول, ما عندوش قيمه قانونيه عند لا بنك. دونك نشوفوا دابا الديتاي ديال لو شيك كيفاش يعمر وشكون هما الحوايج اللي كاين في الشيك. دونك لا بارتي الاولى هي هاد لا بارتي هذه اللي تتشوفوا هي لو طالون. هاد لا بارتي هذه هي لو طالون دو شيك, وهذه غالبا تتبقى في لو كارني شيك. يعني فاش تقطع الشيك تتقطعوا من هاد لا بارتي هذه من هنايا وتيبقى الطالون تيبقى في الكارني ديال الشيك, حيت السيد اللي غتعطيه الشيك تتعطيه هاد لا بارتي هذه هي اللي تتعطيه وتيبقى الطالون هو تيبقى عندك انت. تيكون في الطالون دونك تيكون فيه التاريخ اللي عطاتي فيه الشيك, تيكون فيه الامر شكون, تيكون فيه لوبجي يعني علاش مثلا واش فاكتور ولا ريغلومون ديال شي خلاص ولا شي حاجه, الرصيد ديالك وتيكون المبلغ اللي كتبتي في الشيك والرصيد الجديد. يعني الرصيد القديم تنقصوا منه المبلغ اللي عطيتي في الشيك تيولي الرصيد الجديد. وكاينه السيري الشيك, هاد لا سيري الشيك هي نفسها اللي كاينه في الشيك هنايا. دونك اون فوا مثلا تبغي تعرف هذاك لو شيك اللي تعطى لمن وشكون هما لي ديتاي ديالو ترجعوا لهاد السيري دو شيك, ترجعوا تنشوفوها في الطالون تنعرفوا لي زانفورماسيون اللي ديجا حنا دخلنا هنايا, داكوغ. لا بارتي الثانيه هي المونطون اون شيفر اون لتر. دونك تنعمروا هنا المونطون اون لتر اون شيفر وهنا تنديروا اون لتر. دونك نكتبوا هنا بالاعداد وهنا بالحروف. بيان سور اون عرب ولا اون فرونسي بحال ليسونسيال هما خاصنا نكتبوهم اديكوا, ماشي نكتبوا مثلا 5000 درهم ونكتبوا هنا 50000 درهم. دونك درنا 5000 درهم 5000 درهم وتيكون من بعد هنايا لي زانفورماسيون اللي فيهم لا بنك, تيكون معلومات ديال لا بنك يعني السميه ديال لا بنك, لادريس ديالها, التليفون ديالها. كاينه ا لوردر دو ولا لي امر هو البينيفيسيير. البينيفيسيير يعني لمن تعطى الشيك. يقدر يكون هنا مول الشيك هو سميتو هنا, دونك في هذه الحاله تنديرو موامن يعني لي امري انا هو اللي غيتخلص فيه. سينو اللي عطينا شي واحد اخر تنديرو سميتو هو هنايا, داكوغ. تيكون نيميرو دو كونت ديال مول الحساب بيان سور, وتيكون نيميرو ديال الشيك, وتيكون عندنا هنا لا سيناتور
اي تتكون عندنا هنايا لو نون ديال السيد مول الحساب، وهنا تكون عندنا لا دات مع لو ليو دو كرياسيون. لو ليو دو كرياسيون هي البلاصه فين عطيت انا الشيك، عطيتو في بني ملال غندير بني ملال، الاخر يبقى بن حماد، فين ما عمرت الشيك ديالي تندير السميه ديالي مع لا دات امتى درتو. جينيرالمون كاين دي زانفورماسيون في الشيك اللي هما ديجا مامبريميين، دونك ما تيعمرهمش السيد مول الشيك. دونك مول الشيك اش يعمر؟ تيعمر المونطون اللي هنايا اون لتر اي اون شيفر، و تيعمر لا دات، و تيعمر لو ليو يعني فين تعطى، و ا لوردر دو. دونك هنايا واش هو سميتو هو اللي غيتخلص فيه ولا شي واحد اخر. داكوغ، دونك هادو هما المعلومات اللي تيعمر غالبا مول الشيك. دونك في هاد الحاله هادي الا كان ان شيك دو روتري غتيكون ا لوردر دو موا ميم، سيتادير هذاك لو تيغور هو لو بينيفيسيير. يعني انا مول الشيك مشيت بغيت نخرج واحد لا سوم د لارجون من لا بنك، في هاد الحاله تندير سميتي انا ولا تنكتب موا ميم، الا عطيتو لشي واحد اخر دونك هنا او بورتور اللي حامليه. دونك هنا تنكتب في هذيك ا لوردر دو تنكتب او بورتور، يعني تنكتب لي حامليه، يعني اي واحد عنده هذاك لو شيك يتخلص فيه، يعني اي واحد حامل هذاك الشيك يتخلص فيه. ولا كاين ان شيك ا لوردر، ا لوردر هنا تنديرو السميه، مثلا بغيت نعطيه لمسيو اكس فلان، يعني تندير سميتو هويا وهو تيمشي يتخلص فيه. وعندنا شيك نو اوندوسابل. دونك لو شيك نو اوندوسابل هو الشيك اللي تنديرو فيه شكون غادي يتخلص فيه، وتنزيدو واحد ان او الفوق ديال الشيك، نديرو هذيك ان او تعني نو اوندوسابل. اش تعني هذيك نو اوندوسابل؟ يعني ان هاد الشيك هذا ما يمكنش يتخلص فيه من غير هذاك السيد اللي هو كاينه سميتو تمايا، دونك باش ما يبقاش يدور هذاك الشيك بين بزاف ديال الناس. هنا الشيك فاش يمشي يتخلص عندنا ثلاثه لي سيناريو، يعني يقدر يكون عنده السيد عنده لا بروفيزيون سيفيزونت ولا بريالابل ولا ديسپونيبل. كيفاش سيفيزونت يعني انت في الشيك درتي 5000 درهم وعندك في الرصيد ديالك 10000 درهم، دونك هنا لو مونطون كافي، دونك سيفيزونت. وبالنسبه لان شيك لو سول ديالو بروفيزيون ديالو بريالابل، دونك لا بروفيزيون دوا اكزيستي افون ليميسيون دو شيك، دونك انت تتعرف شحال عندك عاد تعطي الشيك ديالك. دونك ما عارفش، ماشي ما عارفش شحال عندك عاد تبقى تعطي في الشيكات، دونك عارف لو سول ديالك وتعطي في الشيك. وديسپونيبل هو ان دوك الفلوس خاصهم يكونوا في لو كونت ديالك، حيت كاين الناس اللي عندهم حساب عندهم الرصيد واني هذاك الرصيد مبلوكينو مثلا عند لا بنك، دونك في هذه الحاله الا جا ان شيك ما تيخلصوش حيت دوك الفلوس مبلوكين عند لا بنك، خاص يكون ديسپونيبل يعني كاينين في الحساب ديالك. داكوغ، بيان سور هنا القانون راه تيعاقب على شيك بدون رصيد، دونك هي جريمه بالنسبه للناس اللي تيكون عندهم سوا لابسون دو لا بروفيزيون ولا لانسيفيزون دو بروفيزيون ولا لا روتري دو لا بروفيزيون ولا لو بلوكاج دو لا بروفيزيون. دونك في هذه الحاله هذا القانون تيعاقب على شيك بدون رصيد، والعقوبه تتمشي حتى ل 5 سنين وغرامه من 2000 الى 10000 درهم بلا ما تفوت 25000 درهم. بيان سور هنا تيكون ان ديلي ديال 20 جور، يعني تيكون ان ديلي دو 20 جور، من وراء هاد 20 جور هادي الا ما تخلص لو شيك في المحكمه راه تيطبق القانون. سينو الا تخلص دونك راه لا بين دونبريزونمون بوغ اتر ريدوي، دونك تتحيد ولا تيتعفى. السيد الا مشى خلص وريقل لو بروبليم مع لو بورتور ديال لو شيك. دونك لو شيك كيفاش يتحول من عند مولاه لعند ناس اخرين؟ دونك تتسمى هاد لوبيراسيون تتسمى لوندوسمون. ولوندوسمون تدار جوج حوايج، يعني دو فاسون. لا فاسون الاولى هو ان السيد مول الشيك فاش يبغي يعطي الشيك تيسني اللور انني راه اوندوسيتو، يعني عطيتو لهذاك السيد، وهذاك السيد اللي بغى يعطيه لشي واحد اخر تيسني حتى هو، واحد اخر بغى يعطيه لواحد اخر تيسنيه، وانسي دو سويت حتى الاخر هو اللي تيسني وتيمشي يتخلص فيه. ولا تندير واحد تنكتب بيابل امسيو تندير سميتو ولي زانفورماسيون ديالو. هنايا لي زانترفونون عندنا جوج، لوندوسور و لوندوساتير. دونك لوندوسور هو كي اوندوس لو شيك، و لوندوساتير سولو ا لوردر دو كي لو شيك اي اوندوني. دونك لوندوسور هو اللي تيسني، و لوندوساتير هو اللي يشد داك الشيك اوندوسي. الا مشى تخلص فيه هو دونك لو شيك غادي يوقف هنا، مشى شرا به شي سلعه اخرى عطاه لشي واحد اخر، دونك تيولي هو لوندوسور، و هذاك الاخر الجديد تيولي لوندوساتير. دونك انسي دو سويت. يعني باش تفهموا لو شيك لو سيركوي ديالو، دونك لو سيركوي تيبدا من لو تيغور، دونك اللي عنده الشيك هذاك لو تيغور تيعطي لو شيك، هذاك لو شيك تيمشي لا بنك. لا بنك عندها دو سيناريو، سواء كاين في لو شيك ا لوردر دو، يعني السيد هو الموامم، يعني هو لو تيغور هو اللي بغى يخرج الفلوس،
في هاد الحاله تخرج الفلوس تعطيه فلوسو الشيك ديال مولاه. سينو الا كان داير فيه سميه ديال شي واحد اخر تيجي هذوك الفلوس يمشيو عند لو بينيفيسيير. دونك هنا تيولي لو بينيفيسيير هو اللي تيستافد من هذاك لو شيك في اخر المطاف. هذا لو سيركوي اللي تيدوز منه لو شيك. دونك بيان سور كاينه لا مونسيون ديال نو اندوسابل اللي دوينا عليها. هاد لا مونسيون ديال نو اندوسابل قلنا انها تتمنع الشيك انه ينتقل من بين بزاف ديال لي زانترفونون. سيتادير فاش ندير نو اندوسابل تندير السميه ديال السيد ان هذاك السيد هو اللي عنده الحق تخلص في هذاك الشيك بوحدو. داكوغ. دونك هنا لي كونديسيون دو بايمون ديال لو شيك. لو شيك باش نفهموا واحد المساله ان لو شيك عنده واحد التاريخ، عنده واحد التاريخ الصلاحيه تتسمى لو ديلي دو بريسكريبسيون. جينيرالمون في المغرب عندنا عام و20 يوم. دونك فوق هذيك عام و20 يوم الشيك ما تيبقى تيصلح لوالو، يعني القيمه القانونيه ديالو ما بقاتش. مي كاين واحد لو ديلي اخر ديال 20 جور و 60 جور. 20 جور في المغرب و 60 جور خارج المغرب. اشي يعني وهاد 20 جور و 60 جور. دونك 20 جور مثلا انا عطيت ان شيك فيه لا دات ديال اليوم، عندي 20 جور نمشي نتخلص فيه. الا تخلصت فيه في داك 20 جور وانا في المغرب دونك وما لقيتش الرصيد ومشيت دعيت هذاك السيد، دونك هنا القضيه تكون في التريبيونال كوميرسيال. يعني علاش سي اكت كوميرسيال هنا. الا فات 20 جور عندي الحق انني نفوت 20 جور ونمشي نتخلص فيه. مي هنا الا السيد مثلا عندك معاه الليتيج ما تيبقاش لو تريتمون كوميرسيال، مي تيمشي تريتمون سيفيل. يعني بحال انه تيتسلك الفلوس ولا انت تتسال الفلوس الا شديتي من عنده لو شيك. ولا ميم شوز بالنسبه 60 جور بالنسبه لي شيك ايمي اور دو ماروك مي بيابل او ماروك. دونك هذا هو الفرق بين 20 جور و 60 جور. كيفاش نحسبوها؟ هي لا دات دو كرياسيون ديال لو شيك. دونك لا دات فاش تكريا لو شيك كتبنا لا دات تنحسبوا فيها 20 جور. مي هذيك 20 جور ما تتمنعش ان الانسان ما يتخلصش، بالعكس يمشي يتخلص في لو شيك ديالو طونكو ما فاتش هذيك عام و20 يوم. هي 20 جور اون كاد ليتيجي. يعني مثلا الا السيد وصلتي مع المحاكم لو تريتمون تيختلف، واش غدوز محكمه تجاريه ولا محكمه سيفيل. دونك هنايا لو تريتمون تيختلف من حسب لو ديل. بيان سور هنايا فاش تمشي عند لا بنك ديالك باش تخلص، لا بنك اش تدير؟ دونك تتبدا لا فيريفيكاسيون نورمال، لا ريغولاريزاسيون، ليدونتيتي، لوثنتيسيتي ديال لا سيناتور، كاع هادشي تدفيريفيه. من بعد اون فوا تدفيريفيه تتشد معاك لو شيك، تدير فيه واحد لو كاشي تيتسمى بوغ اكي، وتتعطيك لو شيك ديالك، تتعطيك الفلوس ديالك وتتشد هي لو شيك. كاينه اون بارتي اللي هي معروفه اللي هي البيمون بارسيال. سيتادير كو مثلا مشيتي انت بريزونتيتي لو شيك ديالك وما لقيتيش ما لقيتيش مثلا الفلوس كاملين، ما لقيتيش الفلوس كاملين. دونك في هذه الحاله هذه تقدر تطالب بالريغلومون بارسيال. دونك مثلا انت عندك شيك ديال 5000 درهم و لا بنك تقول لك ودي راه ما عندوش الرصيد كامل. يعني هنا في حاله تقول تقدر تطالب بالريغلومون بارسيال، يعني لا بارتي ديال هذاك الشيء اللي عندك اللي عنده هو في الرصيد ديالو. داكوغ. غنشوفوا دابا بعض الانواع ديال لو شيك. نبداو بلو شيك باغي. دونك شيك باغي هو شيك نورمال عادي وفي وفي واحد دو بارمون الفوق كما تتشوفوا هنايا. دونك تيكونوا هنايا الفوق هذوك دو بارمون، يعني واحد جوج عريضات متوازيين تيكونوا في لو شيك. هذاك هو البارمون. دونك هنا كاين بارمون جينيرال وبارمون سبيسيال. الفرق بيناتهم ان البارمون جينيرال تيكونوا هاد جوج شريطات، وسبيسيال تنزيدوا فيه السميه ديال لا بنك بين هذوك جوج الشريطات. دونك تنزيدوا فيه مثلا دونك تنزيدو فيه هنايا مثلا هاد السميه ديال لا بنك فهاد اونتر هاد لي دو بار. دونك بجوجهم سي شيك باري. علاش هاد لو بارمون تيدار؟ لو بارمون تيدار باش هذاك مول الشيك اللي غادي يشد الشيك ما تيبقاش عنده الحق انه يمشي لا بنك ديالك ويخرج فلوس اسبيس، خاصو يدوز عن طريق البنكه ديالو، يعني يمشي اي اونكيسي. تتسمى هاد لوبيراسيون لونكيسمون، تيمشي تيدفعو في حسابه ولا بنك ديالو هي اللي تتكلف انها تمشي تخلص ليه من لا بنك ديالك انت مثلا. دونك هنا فاش يكون شيك باري ما يمكنش تخلص فيه اسبيس، خاص تمشي تدفعو في حسابك. داكوغ.
عندنا اوسي لو شيك سيرتيفي. لو شيك سيرتيفي هو واحد لو شيك اللي لا بنك تتغارونتي فيه لا بروفيزيون ديال هذاك لو شيك. يعني مثلا كاين الناس اللي تيطلبوا في دي ترانزاكسيون كبار تيطلبوا ان شيك اللي يكون غارونتي. دونك هنايا السيد لو بورتور دو شيك تيمشي عند لا بنك وتيسيرتيفي هذاك لو شيك. دونك لا بنك تتهز هذوك الفلوس تتحطهم في ان كونت وتتغارونتي هذوك الفلوس مي بوندون 26 جور. يعني في هذيك 26 يوم راه داك لو شيك الا جا يتخلص 100%. مي او دولا ديال 26 يوم دونك لا بنك هنا ما تتبقاش تغارونتي هذاك لو شيك وتيولي ان شيك نورمال. دونك تيجي تيدوز لو بروسيس نورمال. الا لقى الفلوس يتخلص ما لقاش ما يتخلص. مي فاش يكون سيرتيفي وقبل ما سالات منه 26 يوم دونك اون فوا تيجي هذاك لو شيك باش يتخلص اوتوماتيكمون تتخلصوا لا بنك حيت دارت لا غارونتي ديال هذيك لا بروفيزيون. عندنا اوسي لو شيك دو بنك هو واحد لو شيك تيكون اونتر لي بنك. يعني فاش يكون بنكه باغا تتعامل مع بنكه اخرى دونك تيتعاملوا افيك دي شيك تيتسمى شيك دو بنك. ولا بارفوا لا بنك تقدر تعطيه لو كليون ديالها الا ما عندوش كارنيت شيك باش يدير شي ترانزاكسيون مثلا كوميرسيال. عندنا اوسي لو شيك دو فواياج لو شيك دو ترافل شيك. هما لي شيك ايمي اون بلون بور ان مونطون ديتيرميني كونتر بايمون غيشي و بريليفمون دو كونت. غالبا هادو تيكونوا في لي ترافل شيك تيتسماو. وعندنا لو شيك اومنيبوس ولا تيتسمى لو شيك غيشي سيتادير كو لو كليون جا لا بنك ديالو ونسى الكارنيت شيك ديالو. دونك هنا لا بنك تعطي ان شيك دو ديباناج. هذاك لو شيك دو ديباناج يتسمى شيك دو غيشي. واخيرا لو شيك الى تخون مثلا فولي ولا بيردو دونك سو كالا خاصنا نديرو لا ديكلاراسيون ونعلمو لا بنك ديالنا بيان سور باش دير لوبوزيسيون ديال هذاك لو شيك. لا بارتي الاخرى هي لوردر دو فيرمون. لوردر دو فيرمون هو تحويل من الكونت للكونت سواء الا كان عندنا نفس البينيفيسيار يعني نفس البنكه ولا عندنا بنكات مختلفين يعني من بين مثلا التجاري ولا بيمسيو ولا بيمسيو وبنك الشعبي انسيتيرا اكسيتيرا. ولوردر دو فيرمون عندنا فيه 3 تيب. كاين لوردر اللي هو نورمال بيرمانون اي ايرجون. نورمال هو العادي يعني انا عندي كونت بغيت نحول فلوس ديالي للكونت اخر تنجي تنسني لوردر دو فيرمون ديالي تدوز لوبيراسيون ديالي. الفيرمون بيرمانون هو نفس لوردر اوردينير يعني تنزيدو فيه ان واحد لا مونسيون ان هذا لوردر راه لي بيرمانون يعني بقيت تعاود كل مره في الشهر في واحد التاريخ.